ولا غير درت. درت، كولي راضية، كولي. دوق. يتكل منا. هذه la première fois. ولا طابوري نحط لها فوق وتاكل. جيبي طابوري من برا باهية، روحي جيبي طابوري اللي في الصالون. شطحة. بنين. حار حار. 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 بصح بنين. حار. راضية. شحال حار. بالك موراه والله. هذه ستبي. هاكا وزيد. ها هو المهراس تاع السفيطي. الى هنا تنتهي الفيديو تاعي تاع اليوم. ما حبيتش نحكيكم منه الكواليس باش تشوفوا بلي جوزنا وقت بزاف شباب، وهذه هي حالة الأعراس الجزائريين والناس الطيبة اللي مازالت فيهم ريحة تاع زمان وتاع اللمة. أنا نقول لهم تحية خاصة لكامل خيات.